هاد الجردات ديال المشروع، وعاطينهم موبلات تيبيعوا ويشريو فيهم. مساحة خضراء ردوها موبلات في الرحمة واحد. وهذا المشروع هذا مخرطينو المسؤولين ديالو. هنا ضيع من واحد الوقت، ضربت عام ونص انا في الرحمة واحد ديال الانعاش، ما بغاو يديروا معايا والو. والله ينصر سيدنا وينصر الاسرة العلوية. ها انت الناس اش دير؟ هما عاطين الرخصة ديال الاصلاح، هما عاطين دايرين غيدير مولا شركة، باع شركة ب2 المليار وجا هنايا عاطي رئيس الجماعة، عاطي الفلوس على قبل هاد الرخصة باش ياخذها ودير لهم رخصه ديال الاصلاح وباني شركة على قدها. وحنا غنوصلوا لها وغتشوفوها. هاد الناس هادو هما المجرمين ديال الاقليم النواصر دار بوعزه، هما الشفاره الكبار. اما حنا دراوش حنا ضواحي ديال هاد المجتمع هذا، حنا تنضيعوا عرق بعرق. والله اله الا الله وتنصر سيدنا، والله تنطلب سيدنا يعيط على هذا السيد هذا شهر الطاهر الرحمة واحد bloc 16 رقم الدار 36، راه ضايع في حقه وعنده جوج وليدات. والمخزن تيتعاون مع الناس المسؤولة الكبار، رجال الدرك تيتهدوا على هذا السيد وتيتعداو عليه وتيعيطوا لي في التليفون تيقول لي جي عندنا. انا ما تنخطف، ما تنشفر، ما تنبزنس، ما تندير والو. الناس الكبار هما دار بوعزه اقليم النواصر. هذا العبد هذا ضحية، والناس كلهم ضحية ديال هذا المشروع هذا. هذا المشروع فيه الضواحي زايدة زيد بزاف. علاش تعدوا؟ ما كاينش عندنا الحق، عندنا القمع في المشروع، عندنا التعدي في المشروع، عندنا الحقيقة في المشروع. بغيت سيدنا تنطالب بيه يجي يشوف المشروع ديالو، المشروع اللي طلق ديال النواصر ديال الرحمة، راه فيه التعدي زايد بزاف، فيه الحقره بزاف، فيه اللي عنده الفلوس يعيش، اللي ما عندوش يموت. عندنا الله وسيدنا، الله ينصر سيدنا وينصر الاسرة العلوية. الله يحفظك يا سيدنا. ها يا سيدنا الله ينصرك. ها هي عطيهم الرخصة ديال الاصلاح. مولاتي يبني في شركة، ها هو باع شركة ليه بحال هاد نفس هاد العملية ديال هادي، باعها ب2 المليار، وها هو باقي تيبيع هنايا وتيصور وتيدرح. الله ينصرك يا سيدنا، جي شوفنا في المشروع، راه حنا ضايعين، راه تيخطفوا بينا رئيس الجماعة والقيوده ديال الرحمة ورجال الدرك معاونين معاهم، تيهدوا في هاد العبد هذا، تيهدوا فيا وتيعيطوا ليا في التليفون يوميا، تيعيطوا ليا تيقول لي جي عندنا، وما تيقدروش يجيو عندي لداري. وهاد الخطرة الا جاو عندي لداري راه غنموت معاهم. سيدنا الله ينصرك ويحفظك، الله ينصرك ويحفظك. ها la carte ديالي، ها هي سميتي وكنيتي. هاد الناس بغاو يضيعونا، بغاو ياكلونا في حقنا. عام ونص ديال الانعاش في الرحمة واحد ما تنتخلصش، عندي شي وليدات، واحد عنده كريمة وتيتخلص في انعاش. سيدنا تما عندهم التزوير زيت الركله. وهاد البقعة هادي، هاد البقعة راه داير لها الرخصة ديال الاصلاح، وهي تيبني في شركة على قدها. ها هي يلا. الله ينصر سيدنا، الله يحفظك يا سيدنا. وتنطالب سيدنا تشوف هاد الفيديوهات وتحيط على هاد العبد، هاد العبد راه مظلوم بزاف. ها هي سيدنا، ها هي داير الرخصة ديال الاصلاح، هما بانين شركة بانينها جديدة، ما بانيش الداخل يصلحوا في الداخل. هادي يلاه جبنا حاضر ليها سيدنا. وسيدنا طلع على المشروع ديالك، راه شبعان مشاكل والجريدات. ها هي جريدة معطيه باش يعطيوها موبلات، راه هي تباعت شرات دارت موبلات. شكون السبب ديال هادشي؟ رئيس الجماعة تيسيني في ال contrat، تيسيني في الوكالات واي حاجة برئيس الجماعة والقيد برطال محمد الرحمة واحد. الله ينصرك يا سيدنا ويحفظك.